والسي اخنوش، كيفاش درتوا ذاك القانون؟ لينا قانون، قانون الماليه. وحنا خصنا نضبطوا الاقتصاد، نجيبوا استثمار ونتبعوا التوصيات، يعني خصنا نخرجوا من الازمه. العام اللي جا كتلقاو المواطن غارق في الضرائب والغلا وكتزيدوا عليه، وكملتوها بالشراب والكارو باش تعمروا الخزينه. غير صبر معانا، راه الاصلاحات غادي تنفع على المدى البعيد. الفلوس اللي كنجمعوها غادي تدخل المشاريع ديال الصحة والتعليم. ياك ما كتهضر على توصيات البنك الدولي؟ واش البنك الدولي غادي يعقل علينا؟ راه كيبيع القرض ويضحك على من شاه. راه الشعب كيكمي وكيشرب باش ينسى الزيادات، ماشي باش تزيدوها عليه. غير صبر معانا، راه الاصلاحات غادي تنفع على المدى البعيد. الا بقينا بهاك السياسة ديالكم ما كاين ما مدى بعيد، غادي نقارضوا عما قريب، غير كون هاني. الفلوس اللي كنجمعوها غادي تدخل المشاريع ديال الصحة والتعليم. ايوا واش هاد المشاريع اللي هضرتي عليها هي اللي خلات الاطباء يديروا اضراب ويلبسوا الشارات ويخرجوا يغوتوا في الزنقة؟ التحديات كاينه وكاين حوار مع النقابات. نقابات؟ واش نتوما خليتو فيها شي نقابات؟ والحوار مع البنك الدولي هو اللي قال لكم زيدوا الضرائب وصافي. راه الناس خرجوا للشارع، راه بقى لكم غير تزيدوا الضرائب على الاكسجين. الناس راه كتشوف الارقام، خصنا نزربوا في القرارات ونزيدوا الضرائب على الشراب والقرو باش نغطيو العجز. اها، هذيك الدولة الاجتماعية اللي وعدتونا بها، فين هي الركائز ديالها؟ الركائز كاينه، ما طلبتي غير الموجود. انا دابا ندير لك شي ركزه فاعله تاركه وجبد الغرامة ساهم معنا بالخزينه السير المواقي. او يديرها او يديرها.